مرحبا مرحبا. مثل ما تكلمنا عن المفاهيم التجارة الإلكترونية وكيف عرفنا التجارة الإلكترونية اللي تعنى ببيع وشراء السلع الإلكترونية عبر خدمة الإنترنت، وجزأنا فئات التجارة الإلكترونية إلى أسواق إلكترونية وهي اللي تقدم مجموعة من العروض المتاحة في قطاع سوقي محدد، مما يمكن للمشتري أو الزبون من مقارنة الأسعار واتخاذ قرار شراء بها، مثل حجز تذاكر الطائرات الذي يعمل على الزبون، يعمل على مقارنة كثير من الشركات اللي توفر الحجوزات بأوقات مختلفة وأسعار نوعا ما تكون طفيفة، تعتمد على الشركة اللي تعمل على نقل عبر المطارات، وممكن مقارنة هذه الأسعار عبر منصات الخدمة اللي متوفرة في على الفضاء الإلكتروني. والتبادل الإلكتروني اللي هي EDI اللي هي Electronic Data وانفورميشن اللي هي تعنى بالتبادل الإلكتروني لكثير من الأعمال باستخدام صيغة موحدة، وهي ممكن أن تكون عملية لشركة ما من إرسال معلومات إلى شركة أخرى، بدلا من أنه نستخدم الأوراق في نقل هاي المعلومات الإلكترونية، ويمكن نسميها كيانات تجارية حيث تجري أعمال إلكترونية بالشركاء التجاريين، بحيث يوفر لنا نظام موحد ويوفر لنا تلميذ معاملات تجارية، ويمكن نتواصل مع جهاز حاسوب آخر دون الحاجة إلى طباعة الفواتير أو تأخير أو أخطاء في التعامل مع كثير من الأوراق. ويمكن أن تستخدم من قبل مؤسسات أنه تجري عدد كبير من المعاملات المنتظمة، مثل يستخدم التبادل الإلكتروني للبيانات في كثير من السلاسل الأسواق الكبيرة وللمعاملات مع الموردين، وحيث أن التجارة الإلكترونية ممكن أن تستخدم للإعلان عن مجموعة واسعة من السلع والخدمات وبيعها، مما يتناسب هذا التطبيق مع المعاملات التجارية من الشركات، وكذلك مع الشركات والمستهلكين، مثل أنه شراء سلع تسلم عبر البريد أو حجز تذاكر يمكن العملاء استلامه عند وصول إلى نقطة الفعالية. يعني ممكن أنه قبل السفر بأوقات ساعة ساعتين ممكن تستلم التذكرة أو في المطار. كثير تصير عندنا مزايا للتجارة الإلكترونية وفوائد للتجارة الإلكترونية ممكن أنه تتحقق، مثل شراء وبيع مع مجموعة متنوعة كثير من السلع والخدمات من المنزل والعمل، ممكن أنه نجريها من البيت، أو كان الشغل يمكن أنه نجريها المعاملات بالشارع، مو شرط أنه نذهب إلى المؤسسة ونجري على عملية الشراء والبيع والشراء، نروح للمول مثلا، لكن عن طريق استخدام التجارة الإلكترونية أو الأسواق الإلكترونية ممكن إجراء عن طريق الحاسبة أو الموبايل في شراء السلع. وإمكانية أنه نبحث عن أقل تكلفة، ممكن أنه نقارن نفس السلعة لنفس الشركة، لكن الأسواق المولات أو الأسواقات اللي تطرح هاي المادة ممكن أكون تفاوت بالأسعار، ممكن أنه يكون وصول الشركة العملاء إلى الشركات من جميع أنحاء العالم. يعني مو شرط أنه يكون الشركة المنتجة أنه أصلها إلى الشركة المنتجة في بلد المعين ولكن أنا ممكن أن أكون في بلاد أخرى بعيدة ممكن أن نوصل إلى الشركة المنتجة. انخفاض بتكلفة معالجة الطلبات، يعني ممكن أنه الطلب مالتي ممكن أنه أني أذهب إلى شركة معينة أشتري حاجة معينة من الشركة المنتجة، ممكن أن تكلفني عن السفر والذهاب، ولكن عبر خدمة التوصيل والبريد ممكن أنه تصل المادة إلي ممكن أسعار أقل بكثير. ممكن أنه أعمل على تحويل أموال بشكل أسرع مما كان سابقا بوجود
أنه عملية التحويل كانت يدويا أو عبر وسيط البنوك والمصارف. ممكن أنه يكون عندنا مجموعة لتوريد وتسهيل وتسريع وأرخص باستخدام التجارة الإلكترونية، وإمكانية أنه يكون الطلب من عدة موردين، وممكن أنه أراقب الإمدادات الوجود التوريد المواد إلى جهة معينة، وممكن أنه أراجع جدول الإنتاج ومخزون المؤسسة من قبل الموردين المتعاونين الذي يمكن انه يسوون جدول في المادة. ممكن انه الشركة المنتجة انه عندها برنامج تتابع مخزون الوكيل، وانه تشوف الوكيل اذا نزل المخزون مالكم انه تورد له بدون انه تجري اي عملية طلبات ورقية او ممكن الكترونيا. بالمحاضرة الجاية راح ممكن أن نتحدث عن العيوب التجارة الإلكترونية.